هذا ما ادري شنو، انت عقلك بخري انت. ايش بيك وجه الدبس؟ اهرب على فين؟ اهرب على فين؟ اهرب من تحت عقبة. بنادول اكسترا، مسكن للألم بفاعلية أكبر ولطيف على المعدة. يعني هذا راسك كان جعمقه مال جير، كان جعمقه مال جير ربي. اريد مشاكل، انا ما عندي مانع امشكل، بس ما بس مشاكل ما اريد اسوي قوه، هي بس اسوي مشاكل قبل. واحد يموت، واحد شال سيفه، واحد اندار، واحد شرد، واحد عطل بهام، واحد ظل يفكر، واحد. طب هذا اللاعب بيدوده. العثور على شاب يحاول أن ينتل نفسه بواسطة شاحنة الموبايل، لكن الحظ قد حالفه، فأثناء محاولته نتل نفسه طفت المولدة. هاي بك الخير. اقعد، مو شقيت قلبي. كل خرا دوخني. يا شنو السالفة؟ خاطر الكعبة، مش بيكم ما شايفين؟ وخر وخر وخر، يلا وخر وخر. يلا باي باي. ويلي، قياساتي مو قياساتي مرجوع. لا والله يا شو عصبي وتباوع صفح ومتنك، لا والله، يعني شنو قصدك؟ اللي تريده من عندنا شنو؟ الله أكبر عليك، إيه الحلاوة دي؟ إيه الحلاوة؟ خبل، انا حيوان ومطي، وجتني كاميرا وجتني neck mic وجاني اضاءه وكيف، ولابتوب موجود وفيديوهات مالتكم رخيصه موجوده. زرب عليك يوتيوبر. طب الكاميرا.